الاخوان المغاربة والمغربيات، السلام عليكم. اول لقاء ديال وهبي مع المنتخب 1-1 مع الاكوادور، اللي فرقه الصراحة ماشي سهله. وعلاش المغرب لعب بداك الخطة؟ وعلاش وهبي اختار يلعب بداك الخطة اللي تقريبا نقدر نقول لك هي 70% من داك الخطة هي اللي كيلعب بها، من غير المهاجم الوهمي ومدخل ليا اسماعيل الصيباري، لاش ما عرفتش. المهم الدراري، هاد الحلقة هذه خليكم معنا، غادي نشوفوا التكتيك اللي دار وهبي. واش وليد الركراكي اللي كان غير كيدربز كانت عنده خطه وكان يربح، واش يقدر يربح الاكوادور؟ كلشي الدراري نشوفوه في هاد الحلقة. donc الاخوان ما تمشيو فين، خليكم معنا، تبعوا حتى التالي. واول حاجة نبداو بها هي الماتش ديال البارح والخطه اللي دخل بها وهبي. اول حاجة الاخوان، الخطة باش دخل وهبي هي كالاتي: 4 2 3 1. الشيمه التكتيكيه هي هذه، لا في الحالة الدفاعية ولا في الحالة الهجومية. ماشي بحال الركراكي اللي كان كيلعب 4 1 4 1 في الحالة الهجومية و4 5 1 في الحالة الدفاعية. donc الدراري وهبي كيلعب ب4 اللي جاونا هما بونو، ديوب، شادي رياض، حكيمي، مزراوي، حريمات اللي قسم ال terrain مع نائل العناوي، عندك الزلزولي وناحي ودياز اللي لعبوا في الوسط، وعندك اللي لعب راس حربه اللي هو صابير. المهم الدراري الخطة هي هذه كما كتشوفوا، كما كنشوفوا انا وياكم هنايا. اول حاجة نشوفوا التقييم ديال الدراري اللي كانوا البارح. بونو 6.4، ما دارش شي ماتش. هذيك ال parade صراحة كان خاصها تجبد، واخا داك الكره الدراري كان خاصها تجبد الصراحة. شادي رياض 6.9، كان زوين ما بيش، من غير الخطا اللي دار واللي تسبب لنا بالبيت. normalement شادي رياض اللي تكون في البارسا واللي لاعب الان مع كريستال بالاس، ديك الغلط حشومه يدار، حشومه، حيت مع هاد الناس هادو impossible انك تشدها دير الكره contrôle وعاد تسكاني وعاد تشوف شكون حداك. شديتيها passer، اصلا كان حريمات وعندك العناوي بجوجهم واقفين دايرين هاك، انت تشدها وتسكاني وتبقى تدور، راه bien sûr فالونسيا غيديها لك. السيد اول حاجة تجربه كبيرة في كره، سنانو طايبين كره، وكيديروا هما اصلا كيديروا الضغط العالي بلا انه السيد راه طايب في كره. هذه اول حاجة. المهم دا حنا نهضروا على البيت الدراري. donc الاخوان عندنا عيسى ديوب زوين 6.8، زوين، دار bon match البارح، مدافع قتال، défenseur صحيح طويل، هذه ثالث حاجة. والنوعيه بحال ديال هاد الناس هادو كيكونوا خاصين صراحة في المنتخب. شوف يقول لي عيا، قال لك انا ما غاديش نمثل لا المنتخب المغربي ولا المنتخب السنغالي، وإلا مثلتهم غادي يكون نفاق. ولكن شوف فاش كتكون حاجتك في الكلب قول له سيدي، قول له هاو هاو، ماشي مشكل. حنا ما عندناش دابا، حنا في حاجة الى الدفاع. كما شفتوا شادي رياض البارح كي داير زوين، ولكن بحال دوك الاغلاط راه contre شي فرقه تضرب لك بيت وترجع لك اللور، يعني ما غاتلقاش الفرصة فين غترجع على زين l'attaque اللي عندنا، على زين الهجوم. احنا نجيو للهجوم، تشوفوا زين الهجوم اللي عندنا. حكيمي 7.3، ما عجبنيش، ما عجبتينيش اخي حكيمي. عارف باقي تابعك Champions League، باقي تابعك بزاف ديال الحوايج، ولكن من ناحية الهجوم راه ما بقيتيش كتعطي اضافه. المهم حنا نهضروا علاش ما بقاش كيعطي اضافه، حيتاش ما بقاش مع من يدير ثنائيات. وناحي لا البارح لا التوظيف ولا الكره ولا كل شيء. يعني نتايا في جيرونا كدير اداء خيالي، اداء واعر كيدير في جيرونا، ما فهمتش انا كيجي للمغرب تيتلف كره، والله الا كيتلف كره. المهم كان ما بيهش. نائل العناوي بيني وبينكم كان احسن واحد في الماتش بالنسبة للمغرب. عندك حريمات كاول ماتش ليه زوين، غير واسي حريمات كلمة وحده، انت دابا لاعب في haut niveau، باش انك تشد الكره وعاد تبقى تسكاني شكون كاين شكون ما كاين شكون، هذا راه ما هادو راه ماشي المغاربة اللي كيديروا عليك الضغط. انت شتيها مع كتشد كره مع كيتمو جايين عندك، هادو اصلا جاعرين جاعرين شتي باش تعادل بعدا مع الاكوادور راه شابو. سيده هي الثانية تاهلات في الملحقات ديالهم النهائيات نتاع كاس العالم، هي الثانية طبيعة الحال، الارجنتين هي الاولى فهمتيني، وانت تقابل البرازيل اللي هي الخامسة. هادو ما غيتسناوكش يلعبوا معاك الفنيات. انت شتي الضغط العالي، كانوا رابحيننا بواحد ما رجعوش اللور، الضغط عندنا كانوا كيضغطوا عندنا. حنايا بشوية صحاب لنا، حنا راه حنا لاعبين مع الكونغو، حنا راه حنا لاعبين مع جزر القمر، حنا راه ما لاعبينش مع هاد الناس هاد، مع البحرين، فهمتي؟ حنا ما لاعبينش مع هاد الناس. نتايا خص اللاوعي ديالك يخدم اكثر من الوعي ديالك. اللاوعي داكشي اللي مكتسب، طق شديتي كره، les passes، les passes، les passes. البارح كنا متلفينها، الشوط الاول ست تيرات، zéro على poteau. impossible انك تمشي بهاد la cadence هادي، impossible. احنا نجيو نشوفوا علاش. عندنا سيدي حريمات، قلنا خصك تباسي تباسي. الشريف راك لاعب ما لاعبش مع، فهمتيني، ماشي بن جديدة والزمراوي لا انت هادشي هذا، هادو ناس، فهمتيني، مع غتشد كره مع يديروا عليك الضغط. عندنا سي ابراهيم دياز، تبارك الله عليك، زعما شنو نقول لك، بغيت نعطيك شابو ولكن خفت الناس يتقلقوا عليا. واش اخويا انت مع الريال كتلعب في اي poste كتعطي فيه مزيان، كتعطي فيه جهدك. البارح وليتي لي ميسي، بغيتي ترد لي ال prime ديال ميسي، ما فهمتش. ميسي مع هادو وما كيديرش ديك المراوغات ديالو والهبله مع هادو. هادو كيتلاقى معاهم ديما السبت والحد، كيديروا ماتشات بيناتهم تما في ريو دي جانيرو، وما كيديرش هادشي. انت جيتي بغيتي تبقى دير الباسات وهذا وتعلاك بزاف. احنا عارفينك ضيعتي بيلانتي وبغيتي تبين المغاربه، شوف انا راني معاكم، انا معاكم، غير هو انتم ما فهمتونيش، وداك البيلانتي حقا راه كانت مؤامره، عرفنا. ولكن لا، ديك العجينة اللي درتي البارح راه كنتي اسوأ واحد في المباراه. هذه من الجهة ديال سي ابراهيم دياز. الزلزولي هذيك 7.1 لاش عطيناها لك؟ ما فهمتها، ما عرفتهاش علاش. على الزلزولي انت كتلعب شرطه، اول حاجة وليتي متلفها مع بيتيس اللي كنتي كدير ثنائية خطيرة انت وانطوني، متلفها مع بيتيس. جيتي البارح تلفتيها و dribble، ما عرفتيش دريبلي يا صاحبي، ما عرفتيش دريبلي، ما يمكنش. راها مع منا تبقى تقابل سي الزلزولي، هادو مع منا تبقى تقابل. ندوزو لأوناحي. أوناحي اول حاجة نقدر ما نلوموش لانه ما لعبش في ال poste ديالو، لعب ك10. سي وهبي ملعب لي هذا 10، شكون يدير ليه الربط؟ العناوي، حريمات. هادي راه ماشي خطه، خطه زوينة ولكن ما ندخلش انا أوناحي في البلاصة ديال ال10، ما يلعب ليش 10. سي الصبيري سعود وهمي، وراه كان وهمي ني ما كانش، ما كان سعود وهمي، فهمتيني، كان وهمي نيت والو، كان تالف بحال شديتي بونو لعبتيه راس حربه، impossible. هاد الخطة هادي راه ما impossible اننا نبداو بها. المهم الدراري نهضروا على الهجوم. الهجوم اللي كان الزلزولي كيلعب في l'ailier gauche، دياز في l'ailier droit، اوناحي لاعب ك10 وما كيلعبش 10، صابيري اللي لاعب neuf وهمي وما لعبش هو في، ما يمكنش، حيتاش سي الصابيري ما يمكنلكش تبيكي عليه، عندك جوج الناس واعرين باش تبيكي عليهم. هاد الخطة هادي انا من زعما في الراي ديالي هاد الخطة زوينه، ولكن الدراري نقول لكم واحد الحاجه، وهبي ديما كيقول في التصريحات ديالو انا ما كنكشفش الاوراق ديالي كامله، ونتمنى حيت impossible شي واحد عاقل شي تجمع المغاربة كاملين وتقول لهم كاملين واش نحطوا اللي كيفهموا في كره، خليونا من داكشي ديال واش نحطوا الصبيري 9، يقول لك لا، يقول لك لا ما يمكنش تحطوا 9. ومع ذلك فاش بدلتيه حطيتيه ailier droit، صابيري ما كانش كيلعب تا ailier gauche، الجهة اللي كيلعب دابا فيها الزلزولي مع الركراكي في كاس افريقيا، وانت حطوا لي ailier droit كلفها. المهم انا كرايي شخصي ما كنلومش الصابيري، الصابيري تحرق البارح، الصابيري تحرق البارح، يمكن جاتو في داك الوقيته ديال انه وهبي بغى يجرب، هو كيجرب الخطه. انا مع هاد الخطة زوينة عجباتني، ما نكذبش عليكم عجباتني، غير هو خصنا ضروري رجل ربط relayeur وناحي مزيان. هاد الخطة هادي فوقاش تلعب بها؟ فاش ما يكونش عندك رجل ربط. شتي هاد الخطة هادي فاش ما يكونش عندك مثلا اناحي مخيرة، هادي تلعب لي العيناوي وحريمات، العيناوي ومرابط زوينين. مرابط البارح الدراري دخل دار، واخا ما لعبش بزاف دار ماتش زوين، كيبين لك بانه كاينه القدرات وكاين اللعب، فهمتي. السيد رقايقي في رجليه تبارك الله عليه. شمس الدين الطالبي خصها تعطاه فرصة، تعطاه الزلزولي الله يجعل شي بركة، تعطاه فرصة لشمس الدين الطالبي. عندنا جسيم زوين زوين، جسيم حتى هو زوين. أوناحي اللي انا بالنسبة ليا عندك أوناحي وعندك الكعبي، بهاد الخطة هذه هما اكثر جوج اللي تلعب بهم. وخلاص الزبيري راه كان كيلعب به هو اصلا في المونديال ديال الشباب، هو راه عارفو مزيان اكثر مني ومنك ومن اي واحد. عندك بعدا الكعبي كيعرف يلعب برجليه، كيلعب برجليه بجوج واخا هو gaucher، تيبيكي تيهز الكره كيطوندي عليها وكيشدها وكيلعب مع الجناب. هذه مزيانه هذه. هنايا في بلاصة ديال اوناحي عندك جوج الناس اللي يلعبوا top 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 ديال ال top اللي يلعب لك 10. عندك دياز يلعب shadow striker هنايا، ولا صبيري حتى هو يلعب لك shadow striker مخير. هادو جوج ديال الناس زوينين، فهمتي؟ عندك هنايا في بلاصة ديال دياز تقدر دير الجسيم، تعطيه فرصة. الجسيم علاش ما ياخذش فرصة؟ ياخذ فرصة، خصو صراحة ياخذ فرصة. عندك شمس الدين الطالبي ديرو في عوض الزلزولي حتى هو ياخذ فرصة، وانا متاكد يكون زوين. كاين حريمات، كاين مرابط زوينين. في ال défense الدراري نهضر على مزراوي. مزراوي البارح كان معنكش، ما عرفتش علاش. انا صلاح الدين دخل البارح، ما دخلش بزاف ديال الوقت ودار bon match، دار ماتش واعر. شتي تيتعض مع هادو ديال كولومبيا، ياك ماتش ودي ولكن تعض معاهم. باعوف خصو ياخذ فرصة في عاوض شادي رياض. بونو بونو بونو، مهم بونو كيبقى بونو، ما نهضروش عليه بزاف. عيسى ديوب زوين عجبني. روديغر الجديد ديال المغرب هو هاد عيسى ديوب، sondage عنده صحيح، قوي بدنيا، سباق، فهمتيني. واحد اللقطة دارها وخدا عليها صفراء وعجباتني، اللي هي المهاجم ديال كولومبيا كان غادي يسبقو، دار faute technique خدا عليه صفراء اللي هي هنا راه كتشوفوها. المهم الدراري الخطة كانت عندنا هي هادي، عندنا كانت كاين بونو، كاين شادي رياض، كاين ديوب، كاين حكيمي ال capitaine، كاين العناوي، كاين حريمات، كاين مزراوي، كاين الزلزولي، وكاين الصابيري اللي مهاجم وهمي، وكاين دياز. دابا الدراري نشرح لكم وهبي كيفاش بغى يلعب بالخط. بعد العناوي وحريمات كانوا مزيانين، قاسمين ال terrain زوينين. المزراوي كان كيطلع، الزبدة كان كيجي لهنايا الانصاف المساحات، الزلزولي. دياز كان كيجي لهنايا. السيباري كان كيخرج باش كيدخل اوناحي، يعني كان هكا، كان هو كيخرج كيبيكيو عليه باش كيدخل اوناحي، ولكن اوناحي ثقيل، اوناحي impossible انك فهمتي. دابا كان دياز هنايا مثلا، دياز هنا، وهذا مهاجم وهمي اللي تبيكي عليه، واخا ما يكونش حتى وهمي، فهمتيني، واخا ما يكونش حتى وهمي. حتى الرحيمي فاش دخل يلاه تحركت، بدات كتحرك شوية القضية. الفكر ديال وهبي شنو هو؟ ديال هو انه يلعب مهاجم وهمي يخرج باش يخلي ال AMF اللي هو هذا ال milieu offensif باش يدخل وياخذها هنايا، donc باش يجي دياز هنا وهو يولي shadow striker، وهذا اللي هنايا، وهنايا كيكونوا عندنا الاظهرة، وهادو كيزيدوا عندنا هنايا باش كيقسموا ال terrain. normalement واحد دفاعي، واحد كيجي يغطي هنايا، والعناوي كيجي لهنايا. هادو هما الادوار اللي كانوا عندنا normalement، هذه في الحالة الهجومية. ولكن نتايا راه ما عندكش شي واحد ربط، الربط اللي الوحيد اللي كان عندك انت كنت كتقول له يدخل يماركي، هو impossible. هنايا تخربقات الخطة، بنادم ما بقاش عارف واش يدخل يخرج، شنو ندير شنو ما نديرش. داكشي علاش من غير هذا خويا الزلزولي كانوا عند جاوه فرص باش انه يقتل المباراة فاش كنا 0-0، ضيعهم. مزراوي ما كانش مزيان بزاف. حكيمي ما فهمتش. حكيمي خصنا نجيبو لك اوناحي وزياش، ما يمكنش عاوتاني، ولا نجيبو لك كفاراتسخيليا ولا ديمبيلي، ما يمكنش. المهم حكيمي ما كانش كيطلع بزاف، وتا هو بيني وبينكم كان كيطلع بعض المرات. هاد الجوج هادو اللي غادي يعطيها لهنا، اللي غادي يعطيها لهنا في هاد المساحة هادي، ما كانوش اللي كيعطيوهم له، ما كانوش هنايا في هاد المساحة، ما كانوش كيلعبوا على الجناب بزاف، كانوا كيقلبوا على العمق. وهي مزيانه، هي اللي مشيتي بالخطة. مثلا هنايا كان دياز، نعطيكم خطه ديالي انايا، هذيك هنايا كان دياز، وبقى تقسم هنايا ال terrain على جوج، يكون اوناحي هنايا رجل ربط، وهنايا دياز. تقدر تلعب هنايا هكا، هادي تلعب بها في العمق زوينة كاع. ما عندك ما دير لا بالزلزولي، ما عندك ما دير لا بشنو سميتو، تجيب جوج ديال les attaquants، واحد هنايا يكون رحيمي وهنايا يكون مثلا الكعبي وموراهم دياز، هنايا تخدم واعر. هذه كتسمى 4-2-1-1 ولا 4-2-1-1-2. المهم الدراري، انا كيبان لي هذه هي احسن خطه. هذه الا بغى يلعب ب shadow striker، تقريبا هذه كان كيلعب بها واحد خليلوزيت، هو كان كيلعب ب 4-3-3 diamond، كان كيلعب هكا 4-3-3. Normalement هذه 4-3-3 diamond، ولكن حتى هذه خطه زوينة اللي هي هكا هي اوناحي. في الحالة الهجومية اوناحي يزيد يدير ربط، دياز يدخل لهنايا، عندك شنو سميتو، تبيكي يا على رحيمي يا على الكعبي، وهادو مزيانين. Normalement انا هادشي اللي كيبان لي. باش تلعب بالاجنحه خص يكون عندك اجنحة زوينين، خص يكونوا عندك اجنحة واعرين بزاف باش تلعب، انك تبغي تلعب بالاجنحه، يعني مهاريين سرع. انا كنقول لك شمس الدين طالبي، جسيم، زوينين باش انك تلعب بهم. كاينين اجنحة صراحة واعرين من غير هادشي، وخصنا نبدلو هاد الدراري. انا صلاح الدين زوين، شادي رياض ما بيشي، وخصو يحيد داك التخربيق اللي يبغى يدير. Donc الدراري، كانت هذه هي الخطة ديال وهبي، وهادشي باش دخل هذا الماتش هذا. انا كنظن بان الماتش الجاي غيبدل التاكتيك، غيبغي يجرب دراري بزاف، بحال تقدر باعوف، تقدر شمس الدين طالبي، يقدر يدخل الكعبي، وناحية هو يقدر يدخل، المهم مرابط يقدر يدخل في عوض تحريمات. انا كنظن يقدر يبدل totalité كاع كاملة ديال الدراري اصلا، باش خصو يجرب وخصو يولف الدراري. يقدر يجلس حتى حكيمي، حتى جاب جوج ديال الاظهره، جوج ديال الاظهرة خص ضروري، الكرواني والواحدي، بجوجهم زوينين. الكرواني كيلعب 3 والواحدي كيلعب 2. انا كنظن يعطي فرصة للواحدي، فرصة الواحد يدير مساهمات اكثر مع فرقته اكثر من حكيمي، واخا حكيمي صراحة كيلعب في haut niveau. Donc الدراري، هذا هو اللي كيبان لي. قولوا لنا شنو بان لكم نتوما، واش وهبي يقدر يمشي مع المنتخب مزيان، يقدر يعطي اضافات اكثر من اللي كان كيعطي وليد الركراكي؟ واش عنده خطه؟ تاكتيك ديال البارح عجبكم ولا ما عجبكمش؟ عطيونا الراي ديالكم الدراري في les commentaires، انا كنقرا les commentaires كاملين. هادشي الدراري اللي درت دابا هذا مجرد راي، يعني ماشي قران ولا شي حاجة منزله، هذا مجرد راي ديالي كانسان فايت لعب كره وكنفهموا الحمد لله في كره، ما كندخلوش عليها، كنعرفوا زعما تاكتيك وكلشي باش كنتفرجوا في كره من التالي. واي واحد كيتفرج في كره راه عارف البارح بانه وهبي غير خورها في داك مهاجم وهمي. Donc الدراري، كتبوا لنا في التعاليق، ولكن انا نعذر وهبي لانه ما كيكتبش الاوراق الكاملة ديالو، يقدر يلعب لك بشي خطه ما كايناش، ولكن في التالي يلعب لك بخطه واحدة اخرى. ولكن هذا الشيء هذا ما مزيانش لينا، لان حنايا خصنا الدراري يولفوا بعضياتهم، يولفوا بخطه جديده، فهمتي؟ ما عرفناش واش كدير الضغط العالي، واش كترجع للور، ما عرفناش شنو بغيتي دير البارح. ولكن هجوميا في ال deuxième mi-temps، زعما في الثلث الاخير نتاع deuxième mi-temps راه زوين، في الشوط الثاني كانوا فرص محققه، كانت ضغوط، كانت بزاف ديال الحوايج. وما تنساوش الدراري بان الاكوادور راه فرقه زوينة وواعره بزاف. الاكوادور راه impossible انك دير عليها الضغط، هي كدير عليك الضغط العالي، هي كانت كتاكلك، ما كانتش كتخليك انك تفكر دير شي passe ولا جوج مقادين، ما خلاتكش باش انك تلعب بالتاكتيك ديالك. داكشي علاش شفنا الدراري البارح تالفين، ما مولفينش بهذا ال niveau هذا. ولكن هذا ال niveau هذا راه هو اللي غنتقابلوا معاه، راه ما تقابلناش مع البحرين ومع الاردن ومع شنو سميتو، مع الموزمبيق، مع جزر القمر، داكشي غير نساه. تلاقى مع ناس مجهدين مزيانين واعرين. Donc الدراري كاملين نتمناو الخير، نصبروا على وهبي، ان شاء الله ما يكون غير الخير. وهبي ديما في الاستعدادات، انا كنت كنتفرج فيه ديما كيكفسها في الاستعدادات، ولكن ان شاء الله دابا كنترجى الخير ونقول ان شاء الله هذا السيد هذا غادي نديرو به شي طايله في كاس العالم. خاص هاد الرجال هادو يترجلوا، حيت هادو بعض المرات تيحزق لهم، ولكن في الماتشات الكبار كيوليو صنادد. انا ما خافش عليهم شي الدراري، انا نقولها لكم من هنايا، حنا غادي نديرو ماتش عالمي contre البرازيل. انا فين قلتها لكم، غادي نديرو ماتش واعر contre البرازيل، غيكون في سر واعر، ودابا تشوفوا الدراري. Donc ما نطولش عليكم، شكرا الا تبعتي الحلقة حتى لهنايا. ما تنساش j'aime و commentaire وقلنا الراي ديالك في وهبي. بكل صراحه، يعني عجبك ما عجبكش. نتمنى لكم الخير الدراري، ونتهلاو ونتشوفوا حلقة جديده.